طبعا جبت لكم واحد يعزف، تمام، يغني ويعزف وين؟ بزردوم، يعني امكانيات full ما شاء الله. يعني شلون يسويها ما اعرف، مو رقبه، مطبق، ما اعرف ايش حاط له هنا، ما ندري شلون يتحكم بيها، شو يسوي بيها، امكانيه full ما شاء الله. خلونا نشوف لكم المقطع. ملجتنا وحرق الحاطب حرقتنا، من تلتفت يا ربي نجوم الظهر راوتنا. قعد على سويتي وغابت شمسي وما جيتي، ريتش بعد عانيتي ويا مدقديق الذرعاني.